طعمي أكيد طعمي ما تأجلش تطعيمه، إحنا نصدقوا نحصلوا التطعيمة توا. طعمي الكحة ما تأجلش تطعيم، الكحة أو الكحاحة ما لهاش علاقة بالتطعيم. طعمي مش من موانع التطعيم أصلا. الزكمة ما تأجلش عليه التطعيم، ما تمنعش التطعيم. ترجيع إسهال ما يمنعش التطعيم، تمام؟ ذي كده ما يمنعش التطعيم. مهم جدا جدا تطعيمها ناخذها في وقتها، في عمرها. صدقوا نحصلوها نحن يعني 4 شهور، تطعيم 4 شهور مديورة للأطفال عمر 4 شهور عشان تمنع الأمراض المنتشرة في هذا العمر، تمام؟ فمهم جدا جدا نعطيها في وقتها، ما نأجلهاش عشان حاجات بسيطة زي زكمة وكح.